لو أخبرت أحداً في القرن التاسع عشر أن البشر سيصعدون إلى القمر لربما اتهمك بالجنون، أو استهزأ من الأمر برمته، أو طلب منك أن تتوقف عن قراءة روايات الخيال العلمي التي أفسدت عقلك. تلك الروايات التي غالباً ما نلجأ إليها للعيش في عالم آخر بعيداً عن حاضرنا المعاصر، حيث تأخذنا إلى المستقبل في رحلة مليئة بالأحداث الخيالية التي لا يصدقها عقل. غير أن بعض روايات الخيال العلمي قد ذكرت أحداثاً كانت ضرباً من الخيال وقت كتابة الرواية، ليتفاجأ الناس بعد ذلك بوقوع ما ذكرته الرواية بالضبط. في فيلمنا الوثائقي هذا سنستعرض معكم 10 من أبرز روايات الخيال العلمي التي استطاعت قراءة المستقبل بدقة، محاولين الإجابة عن السؤال الأهم: هل يمكن للإنسان حقاً قراءة المستقبل؟ ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكراً لكم. أولاً، المريخ يدور حوله قمران. رحلات غاليفر هي واحدة من كلاسيكيات الأدب العالمي للكاتب الإيرلندي جوناثان سويفت، حيث كتبها عام 1726، وتجري أحداث الرواية في القرن الثامن عشر على لسان بطلها البريطاني جليفر، الذي يسافر حول العالم في رحلة مليئة بالمغامرات والخيال. لكن ما يميز الرواية هو أنها ذكرت أن للمريخ قمران يدوران حوله، ليكتشف العالم الفلكي الأمريكي آساف هول بعدها بحوالي 150 عاماً كاملاً أن هناك قمرين بالفعل يدوران حول كوكب المريخ، واللذين سميا بفوبوس وديموس. ثانياً، الصعود إلى القمر والألواح الشمسية. رواية من الأرض إلى القمر للروائي المبدع جول فيرن، والتي أصدرها عام 1865، حيث تجري أحداثها في القرن التاسع عشر حول مجموعة من أعضاء نادي المدفع قامت برحلة إلى القمر. كما ذكر فيرن تقنية الألواح الشمسية التي تساعد في الإبحار الفضائي، وقد وقع ما ذكره فيرن بالفعل. ففي عام 1969 تمكنت بعثة أبولو 11 من الوصول إلى سطح القمر، وفي عام 2010 تم اكتشاف الألواح الشمسية التي تعمل على زيادة سرعة التحليق في الفضاء. ثالثاً، الغواصات الكهربائية. مع رواية أخرى لجول فيرن والتي تحمل عنوان 20,000 فرسخ تحت الماء، والتي صدرت سنة 1870، حيث تحكي الرواية عن بعثة استكشافية تستخدم غواصة ذات تقنية حديثة تدار بالكهرباء، وذلك لاكتشاف أعماق المحيط السحيقة. في عام 1960 وقع ما ذكره فيرن في روايته، حيث تمكنت البحرية الأمريكية من اختراع أول غواصة تعمل بالطاقة الكهربائية. رابعاً، الدبابات. أصدر الكاتب الإنجليزي هربرت جورج ويلز رواية أرض المصفحات الحديدية، التي تخيل فيها شكلاً أولياً للدبابة، إذ وصفها على شكل هيكل معدني أسود كبير الحجم يزحف ببطء بين الخنادق، ويطلق النيران من فتحات على جانبيه، لتظهر بعدها الدبابات لأول مرة في بريطانيا عام 1916. خامساً، جهاز كشف الكذب. في عام 1910 أصدر الكاتبان ويليام ماكهارج وإدوارد بالمر رواية إنجازات لوثر ترانت، حيث استخدم أحد المحققين جهازاً يحدد الكذب والصدق من خلال دبدبات الأعصاب، وهو ما حدث بالفعل عام 1924 عندما تم اختراع جهاز كشف الكذب. سادساً، القنبلة الذرية. من بين أسوأ التوقعات على الإطلاق ذلك الوحش الكاسر المتمثل في القنبلة الذرية. ففي عام 1914 أصدر الكاتب جورج ويلز روايته العالم يتحرر. تلك الرواية التي ذكرت قنبلة رهيبة تحتوي على اليورانيوم بإمكانها نسف مدينة بأكملها وتدميرها ومحوها من الخريطة، وهو ما حدث بالفعل في مأساة مدينتي هيروشيما وناكازاكي اليابانيتين في نهاية الحرب العالمية الثانية. الأمر الذي جعل البعض يتساءل: هل كانت تلك الرواية ملهمة لصنع القنبلة الذرية؟ سابعاً، الهاتف الخلوي والبريد الإلكتروني. مع رواية أخرى للكاتب ويلز، وهي رواية رجال كالآلهة التي أصدرها عام 1932،
إذ تخيل ويلز الحياة في المستقبل، حيث أصبح العالم يوتيوبيا يملأها التقدم والرخاء، وأصبحت وسيلة التواصل بين البشر عن طريق رسائل إلكترونية ترسل من أجهزة لاسلكية، وهو الوصف الذي يشبه إلى حد كبير البريد الإلكتروني والهاتف الخلوي. ثامناً، طغيان العلم. رواية عالم جديد شجاع التي أصدرها الكاتب البريطاني ألدوس هاكسلي كان ذلك عام 1932، تحدث فيها عن وصول العلم إلى مرحلة مخيفة من التقدم، حيث ستختفي القيم والمشاعر الإنسانية ليتحول العالم إلى عالم مادي يؤمن بالعلم فقط، وتختفي المواد الطبيعية لتحل محلها الطرق الصناعية، وتنهار النظم الاجتماعية كالأسرة والزواج الشرعي، وتتم صناعة الأطفال في أوعية خاصة بدل الأرحام. وبالرغم من أن هذا العالم قد يبدو للوهلة الأولى مثالياً، حيث ستختفي فيه كل أنواع المعاناة والحزن، إلا أنه وبمرور الوقت سيدرك القارئ الكارثة الحقيقية التي تكمن وراء اختفاء الجانب الروحي للإنسان، والذي بدونه تختفي المشاعر ويتحول الإنسان إلى ما يشبه الآلة عديمة الإحساس. أيضاً فقد تبدو أحداث الرواية مسرفة في الخيال، إلا أن المتأمل لواقعنا يجد أن العالم يسير بسرعة مخيفة في نفس الاتجاه الذي تنبأ به الكاتب من حيث تسييد العلم واختفاء الكثير من القيم الإنسانية. تاسعاً، الاستبداد السياسي والتجسس على المواطنين. رواية 1984 للكاتب البريطاني جورج أورويل، والتي أصدرها عام 1949، تحدث فيها الكاتب بصورة مخيفة عن مستقبل سياسي مظلم غارق في الديكتاتورية والقمع والجهل. ففي عام 1984 ينقسم المجتمع إلى 3 طبقات: الطبقة العليا وهي الطبقة الحاكمة، والطبقة الوسطى، والطبقة الدنيا وهي الطبقة الكادحة والتي تمثل غالبية السكان. وفي هذا المجتمع الطبقي يرزح الشعب تحت حكم استبدادي شمولي يخضع لرقابة حكومية صارمة ويحاسب فيه على جرائم الفكر فضلا عن جرائم التعبير عن النفس، ليعيش الشعب في ذعر دائم من بطش القوة الأمنية، وتنهار منظومة القيم الإنسانية ليتحول معها البشر إلى آلات صماء بعد غسيل أدمغتهم، فيؤمن الناس بما تريد منهم الحكومة الإيمان به، وتتلاشى الإرادات الفردية والأفكار الخاصة بشخصية الإنسان، وتختفي معها الحرية الشخصية. الغريب أن ما تنبأ به جورج أورويل قد وقع بالفعل، فقد ظهر مصطلح غسيل الدماغ أثناء الحرب الكورية في خمسينيات القرن الماضي، عندما انضم الصينيون إلى جانب كوريا الشمالية في الحرب ضد أمريكا، فقد انشق في ذلك الوقت عدد كبير من الجنود الأمريكيين واتجهوا إلى الشيوعية، حتى ساد الاعتقاد بأن الصينيين قد تمكنوا من اختراق عقول الأسرى والسيطرة عليهم، وأطلق على تلك التقنية لأول مرة غسيل المخ، كما ورد في موقع ساسا بوست. وفي عام 2013، أي بعد مرور حوالي 65 عاماً على إصدار الرواية، تفاجأ العالم بأن الولايات المتحدة الأمريكية قد وضعت برنامجاً تجسسياً سرياً للتجسس على الشعوب من خلال مراقبة الاتصالات والإنترنت. هذا وتعد الصين واحدة من تلك الدول التي يتشابه واقعها كثيراً مع رواية 1984، حيث إنها قامت بحظر تلك الرواية. 10. هزيمة 67. ثرثرة فوق النيل، رواية مصرية للأديب نجيب محفوظ، والتي أصدرها عام 1966. قد وصف فيها محفوظ المجتمع المصري قبيل الهزيمة على لسان البطل آنيس، الذي كان يثرثر بأفكار وتساؤلات تحمل إسقاطات رمزية واضحة على النظام الناصري والشعب المصري في ذلك الوقت، واصفة الوضع الذي وصل إليه المجتمع، ومحذرة في الوقت نفسه من خطر هزيمة محتملة، وهو ما حدث بعدها بعام واحد فقط عندما وقعت هزيمة 67. ومن وقتها عرفت رواية ثرثرة فوق النيل بالرواية التي تنبأت بالهزيمة. مع تمكن الإنسان من قراءة المستقبل بتلك الصورة المذهلة، عكف العلماء على دراسة هذا الأمر، حيث توصلوا إلى أن الإنسان قادر على التوقع بمآلات الأحداث العالمية بناء على المؤشرات والاتجاهات الراهنة. لكن ماذا عن أولئك الذين يقرؤون المستقبل دون أن يكون هناك مؤشر ما في الحاضر؟ أهي مجرد مصادفة، أم أنها تلك الحاسة السادسة التي تختلف قوتها من شخص لآخر وتمكنه من قراءة المستقبل؟ هذا ما لم يجزم به العلماء،
فالواقع أنه بالرغم من كل ذلك التطور المدهش الذي وصل إليه عالمنا، إلا أن هناك ألغازا لم يتم إماطة اللثام عنها حتى الآن، ولعل من أبرزها تلك القدرة العجيبة على استبصار المستقبل.